عزيز. مزيان، مشيتي بالشر بالخير. مشي بالصحة والراحة رزقي. الله يحفظك. لاله، شنو سماك الله؟ حفصة. ها؟ حفصة. حفصة. 27 عام. بلاتي، حفصة 27 عام. فين ساكنة حفصة؟ لا، سلا، من سلا. لا، تحية للناس ديال سلا. ربي يخليك. سلا. حفصة 27 عام، ساكنة في سلا، عازبة، عمرها ما تزوجت كما قالت لنا هي. واخا. و حفصة. حفصة، شحال في عمرك؟ 27 عام. شحال؟ 27 عام. ما سمعتكش. 27 عام. 27 عام. حفصة 27 عام، فين ساكنة؟ لا. قلتي لي في سلا، ايه. وقلتي لي ما عمرك ما تزوجتي، عازبة ياك؟ مازال. واخا، وشنو كديري في حياتك؟ والو، هاد الساعة غير الدار. حطي التليفون، بقاي شاده بيدك، راه كتلعب. ما غاديش تسمعني لا حطيته. انا كنسمعك. حفصة 27 عام، ساكنة في سلا، عازبة، اش كديري في حياتك؟ والو، هاد الساعة غير الدار. ما كديري والو؟ والو. وثاني القارية؟ واه، شي بركة حتى ال cinquième. مزيان. وزعما عمرها ما كانت عندك شي علاقة مع شي واحد؟ ما عمرك كنتي موعده شي واحد؟ ما موعداش دابا شي واحد بالزواج؟ لا لا، ما كاين والو. وكون كان شي واحد ما نطلعش معاك الفقيه. دابا انت ما موعده حد بالزواج؟ لا، ما موعده حتى شي واحد. ما كتهضري مع حد؟ ما كتجمعي مع حد؟ لا، ما كاين والو، كاين والو. الواتساب كيف حاله؟ لا، خاوي. كيفاش؟ لا، الحمد لله. الحمد لله. وكي دايرة مع الصلاة؟ شوية كتصلي؟ oui، ضروري. دابا راه باقيين شادينا شوية من رمضان، لا ما مزيان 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 مزيان. واخا، وهذا الراجل اللي انت كتقلبي عليه باغا تيتزوج جيبيه في الحالة طبعا، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 30 و 40 عام. ما بين 30 و 40. ما بين 30 و 40. وكي داير هذا الراجل بغيتي؟ عادي، يكون ولد الناس وظريف. هاد ولد الناس كاع ما تبقاو تقولوها، هادي غير حيدوها نسحبوها. ولد الناس راه كاين في الحبس. زعما يتهلا فيا ويكون مازال ما ظريف. خرج. ولد الناس راه مشدود في الحبس، مازال حتى واحد ما نصفو. قولي لي عا شنو من الاخر. زعما المواصفات الفقيه. المواصفات. يكون مقبول، زعما ماشي خايب، يكون مقبول صافي، ويكون خدام ميسور، تهلا فيا صافي. يكون ميسور ويتهلا فيك. شي ولد الناس مشات ولا ميسور؟ هو زعما ظريف وداك الشيء. اي. ترسات لي هادي. ماشي مشكل، تقدر دير لي هذيك السنة وبدا. غادي نصايبها من بعد، بغيتها غير. المهم صحيحه مزيان الحمد لله بعدا. الحمد لله، الله يحفظك السي فقيه، والله الا بخير، ربي يخليك. الحمد لله. هاد السيدة بغيتها في المعقول؟ ضروري، الا كان الا تفاهمنا علاش لا. انت شحال في عمرك؟ انا عمري 41. وشنو كدير في الحياة؟ خدام sécurité، دابا حاليا انا في الخدمة. بغيتي ندورك تشوف كاميرا تشوف. ما توريني ما والو عليها، علاش تصورها ليا؟ هضر مع السيد. ايوا. سلام اختي، كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله اخويا. تبارك، كلشي مزيان العائلة؟ الحمد لله على لافتك. الحمد لله. شحال في عمرك قلتي؟ 27. ايوا، وسبق لك ما مسبق لك لا تزوجتي لا والو؟ لا. ايوا، كيفاش كتبغي هاد السيد اللي بغيتي، كيفاش بغيتي يكون زعما؟ راه قلت للفقيه كيفاش. انا سمعت الشروط ديالك، ولكن كنبغي نسمع من عندك. راه قلت للفقيه كيفاش بغيتو يكون. لا، بغيت نعاود نسمعو من عندك الا كان ممكن. هضري معاه، هضري معاه، هضري معاه. بحالاش زعما شنو؟ اشنو باغا، كيف مثلا كيفاش بغيتي تعيشي مع هاد السيد، كيفاش شنو؟ يكون زعما شي تعيشي مستقلة مستقل. مثلا واش تعيشي مستقلة، تعيشي مع دارهم، تعيشي ما فهمتي؟ لا، ما نعيش مع دارهم. لا، يكون انسان قاد على المسؤولية وقاد بيا وميسور ومستقر ماديا مزيان. وما تعيشيش مع دارهم؟ لا. وإلا جات مثلا انا واخا انا مثلا غنمشي معاك واحد الحل اخر. انا خدام في طنجه وعندي السكنة في طنجه، ساكن بوحدي صراحة. مثلا واحد النهار بغات تجي الوالدة تسكن معايا، تبغيها ولا ما تبغيهاش؟ ما عرفتش الصراحه، انا كنفضل زعما نكون بعيدة على هذا، نكون بوحدي. سي الفقير، انت كتسمع؟ من حقها ما تبغيش، من حقها تسكن. كاينش السي الفقير، اسمع واحد القضيه، حنا نكونوا حنا كنا عندنا مواتنا، كنا عندنا بواتنا، الحمد لله. ما يمكنش واحد المراة ما تقبلش لك امك، هي في الاخر تسكن معاك، راه ما تقبلهاش انت اصلا. ايوا الله يسهل عليك. اللي كاين اخويا، كل واحد حرية شخصية ديالو، الله يسهل عليك. الحرية ديال لا. الانسان. ولكن حشومه تقولي بحال انا غير الناس اللي تبغي تسكن مع داركم، انا ما بغيتش. اسمع، خليني غير نهضر وديك الساعة هضري. هو من الاداب ديال الانسان اللي كتكون صراحة لا، ما اسمع. نكذبش عليك، ما لا. نكذبش. انا ما كنهضرش عليك، انا ما كنهضرش دابا انت، كنهضر على مثلا على وحدين اخرين. هو من الاداب ما يمكنش ترفضي مرت موت مثلا، موت راجلك، حشومه، عيب، عندنا عيب حنايا في الدين الاسلامي. سمعي، في الدين الاسلام عيب، حشومه، واش فهمتي؟ تبغيتي دابا مثلا الام ديالك ترفضها وحده اخرى، ما تسكنش مع خوك. خويا هذيك واش حرية بغيت؟ شخصية، لا، ما كنتش معاك انا في هذا الشيء هذا. هذا غير هذا السؤال، جاوبيني غير عليه اه ولا لا. ماشي سهل عليك، الله يجيب لك شي بنت الناس اللي تسكن مع داركم. امين، ربي يخليك. لا، انا ماشي، انا غير قلت لك انا باستطاعتي انك تسكني معايا، ولكن ربما واحد النهار الوالدة تجي تحتاجني، تقولي لي انت لا، حشومه، عيب، لا، ما نقبلش انا. الله يسهل. قبلش اخويا، الله يسهل عليك. امين. ايوا السي الفقيه، انت كتشوف، المهم انا في السي الفقيه، الا كانت شي بنت الناس مرحبا، على راسي وعيني. مرحبا على راسي والله وعيني. العظيم. درت لك abonné. بنات الناس انا راه درت على هادشي. انا درت لك خليني abonné. اسمعني اسمعني، انا درت لك abonné، تطلع راسك ودير النداء وشوف ديك الانسان اللي غتناسبك، حتى هي غتشوف اللي غيناسبك. مرحبا مرحبا السي الفقيه، مرحبا السي الفقيه. بغينا غير دوك الناس اللي تقبل بينا وتقبل على والدينا. واحد النهار والدينا غادي يحتاجونا. واش عيب؟ عيب انسانه تقول لك بحال ما هكا. شوف، هي ما قللش من والديك، هي حريتها الشخصيه، بغات تسكن بوحدها، ما بغاتش تسكن مع الام، مع الوالدين ديالك ولا حتى مع الوالدين ديالها، حتى والديها ما غتقبلهمش. ولكن تكون العلاقة الزوجية بينها وبين راجلها، تيبقاو الاسرار بيناتكم، ما غيسمعكم حد، ضاربتوا ولا تخاصمتوا. هذيك بطبيعة الحال، هذيك بطبيعة هذه الحال. القصة انا هي قلت لك السي الفقيه، مثلا انا الوالدة كندير لها نمشي نديها لدار العجزه، حشومه، عيب. متفق معك، متفق معك، غير انا مثلا كل ما نقولوش دوك انا كنت ما نقولوش شوف، مجتمع ذكوري، راه اللي خلى بنات الناس يقلالوا هما ولاد الناس اللي ما بقاوش، لان المراة هي كنت كتطلع عمرها الراجل. كنت طرحت عليا. ايوا dommage اخويا. هادشي اللي كاين. كل خير اخويا، اطلع انت ودير النداء ويسلك الله. شوف، انت رزقك بوحده ويرزقها بوحده، والله يسهل. الحمد لله سي الفقيه. شوف، والله ما خاص انا حاجه، هو عرفتي غير ساكن دابا بوحدي انا، الحمد لله. عرفتي 3000 درهم اللي كتشيط ليا في الشهر فوق، ما كنخسر منها حتى شي ريال. عندي الضوء، عندي الماء، عندي الويفي ديالي، كلشي ديالي، وفي السكنة عندي ديالي، وباستطاعتي ان هاد السيدة نجي نسكنها ونسكن غير انا وياها ونعيشوا غير انا وياها. ولكن انا غير كنشوف.